غادي تزوجي وغتلبسي خاتمك وغتفرحي وتبلوكي بزاف من اللي كنتي كتهضري معاهم. كلشي غتعيشيه، غير هو خاصك تعرفي ان ديك الليلة اللي غيفرحوا بيك ويزغرتوا ليك ويبكيو ليك بالفرحه، كلشي غيبقى غير في الذكريات وفي التصاور. الخاتم والذهب غتخبيه في المجر، الهدية والكادوات كلشي غيدخل البلاكار، والديك وخوتك وبنات خالاتك وصحاباتك كلشي غيمشيو فحالهم، وغتبقاي غير مع الراجل اللي اختاريتي. ما غاديش تلقاي لا مهندس ولا بوليسي ولا العامل، غادي تلقاي اما راجل ونص بمعنى الكلمة اللي يحترمك ويبغيك ويقدرك، ولا غتلقاي الشماته شمعتو بك غير الغريزة والطمع اللي طمعتي فيه. اذا المسالة مسالة حسن اختيار الشخص اللي غتعيشي مع حياتك، ماشي شكله ولا خدمته ولا فلوسه.